السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى باستخدام فردة شبشب هنحل مشاكل كتيرة جدا في الغسالة، وهقولك على كذا مشكلة ممكن تواجهك. بإذن الله يعجبك الفيديو وهتستفيدي منه. ما تنسيش بقى تدعميني باللايك وبالاشتراك في القناة، ويلا نسمي الله مع بعض. اول حاجة ازاي نفك درج الغسالة، وفي ناس لحد دلوقتي بتسأل ان درج الغسالة مش بيتفك معاها، وطبيعي ان هي مش بتعرف تنضفه. ولازم الدرج ده يتنضف بصفة مستمرة، علشان لو انت سبتي الاريال اللي موجود جوه الدرج كده هتلاقيه عملت لك علامات زرقاء، وصعب ان هو ينضف خالص. وكمان صعب ان انت تنضفيه في مكانه. فاحسن حل ليكي ان انت لازم تفكيه، وبعد كده هقولك ازاي نستخدم المسحوق من غير ما نبوظ الدرج بتاعنا في الغسالة. طب هنفك ازاي؟ انا هفكه معاكم دلوقتي علشان تعرفي لو انت عندك نفس نوع الغسالة تعرفي تفكيه. في زرار هنا جوه على ايدك الشمال هتضغطي عليه وتشدي ايه لبره. انا هحاول بس ان انا امسك الكاميرا واضغط بايد واحده واشد معاكم ايه الدرج علشان تشوفي بيطلع ازاي. بصي تضغطي جامد بس كده وتيجي ايه شده مره واحده ايه لبره هتلاقيه طلع معاكي. بصوا اهي ده الزرار اللي انا بضغط عليه. بصوا قربت لكم الكاميرا عشان تشوفي ايه شكله. تضغطي بقى جامد وتيجي ايه سحبه لبره كده هتلاقيه فك ايه معاكي. وتقدري بقى ان انت تنضفي الدرج وتنضفي المكان اللي ايه اللي من تحت ده. تعالوا بقى دلوقتي نغسل الدرج، وهقولك لو كان عندك كده اريال كتير تعملي ايه. لازم بقى ايه نغسله كويس جدا، انا علشان بنضفه باستمرار فهيبقى سهل عليا التنظيف. طيب لو انت بقى بتاعك ما بيطلعش وما بينضفش وفي حاجات كده كتيره فيه، لا حطي شويه كلور ونقعيه هتلاقيه نضف. كمان الجزء اللي من تحت ده لازم تنضفيه برده كويس كده في اي اسفنجه عندك تكون مبلوله. وتبتدي ان انت ايه تلمعي وتشيلي كل المسحوق ايه اللازق اللي موجود ايه هنا. في ناس كتيره بتعاني ان الدرج بتاعها مش بيقفل كويس بسبب ان انت مش بتنضفي الجزئيه دي. فبتلاقي الدرج لما بتيجي تقفليه ما بيقفلش كويس. فانتي نضفيها هتلاقي ايه المشكله دي اتحلت معاكي. المشكله اللي بعد كده ان الغساله ساعات مش بتسحب المسحوق، بتلاقيه مبلول زي ما هو كده في الدرج ومش بتسحبه. السبب ان انتي برغم ان انتي بتنضفي الجزء ده بس بتنسي حته مهمه جدا، وهي السقف بتاع الدرج بتاع الغساله. شايفين كميه اريال بتسد الفتحات دي، فتحات بينزل منها الميه علشان ايه الغساله تسحب الاريال. فالفتحات دي لما بتتسد بتلاقي ان المية نازلة قليلة جدا على المسحوق اللي في الدرج، فبيتبل بس ما بينزلش جوه الغسالة والغسالة ما بتسحبوش. السبب ان انتي مش بتنضفي الفتحات دي كويس. هاتي بقى اي حاجة تنضفي بيها، فرشة اسنان، منديل وايبس مثلا تلمعيه وهيطلع معاكي على طول اسهل من الدرج لان هو دايما بيبقى مبلول. بصوا انا نضفته بالمنديل نضف معايا من غير ايه، من غير اي تعب خالص. تمام. دي مشكلة برضو كانت ناس سألاني ايه عليها. تعالوا بقى نشوف مشكلة تانية، وهي مشكلة الجلدة بتاع الغسالة. يبقى احنا عرفنا السبب ان الغسالة ليه ما بتسحبش. طب جلدة الغسالة تغسليها ازاي؟ بفرشة اسنان. اوعي تستخدمي اي حاجة تانية غير كده. شوية اريال كده على الجلدة بتاع الغسالة، وابتدي ان انتي بالفرشة وتغسلي بقى ايه كل الحتت دي، لان بساعات كتيرة قوي بتبقى مجمعة مية وعاملة ريحة وحشة قوي في الغسالة. وممكن كمان الجلدة بعد كده ايه تتقطع من قلة النظافة. يعني شايفين الحتة السوداء دي، دي كلها ايه تنضفيها وتجيبي فوطة كده نظيفة وتنشفيها كويس ايه جدا، لان هي بتبقى مجمعة مية. دي مشاكل كتيرة قوي بتواجهنا في الغسالة. انا بدأت اقولك حل كل مشكلة. دلوقتي بقى هنشوف اكبر مشكلة بتواجهنا مع بعض، وهي مشكلة الغسالة لما بتيجي ايه تتهز كده ايه في العصر. مبقاش عارفين ايه هي المشكلة. هقولك ازاي نحلها دلوقتي بفردة ايه الشبشب. بس ثواني بس الم وقلم مع كل الجلدة بتاعت الغسالة وانشفها كويس جدا علشان ما تجمعليش اي ريحة بعد كده. بصوا دي حاجات كانت ايه موجودة جوه. اتأكدي كويس ان انتي مسحاها اول باول علشان ما يبقاش فيه ريحة. تعالوا نشوف بقى ايه المشكلة اللي بعد كده. الفكرة اللي بعد كده ازاي تحافظي على نظافة الدرج. بعد ما غسلتي الدرج وتعبتي فيه ونضف، يبقى مفروض بعد كده اتعودي ان انتي تحطي المسحوق في الحلة على طول. ما تقلقيش مش هيحصل حاجة للغسالة، بس الدرج بتاعك هيفضل ايه نظيف دايما. الفكرة اللي بعد كده واتسألت عليها مليون مرة، انت ازاي بتوقفي الغسالة وهي شغالة؟ وفي ناس كتير قوي ما صدقتش، فالنهاردة هعملها معاكم عملي. انا شغلت اهو الغسالة واخترت اي برنامج بقى انت بتختاريه. طول ما فيش قفل ظهر في الشاشة فالباب بيفتح عادي جدا. طيب الفكرة ايه؟ الفكرة طول ما القفل ده موجود انا ما بعرفش افتح الباب.
القفل ده اختفى الباب هيتفتح حتى لو الغسالة فيها مية على فكرة يعني. طيب انا دلوقتي هضغط تشغيل، تمام، والغسالة الباب اهو بيتفتح عادي، تمام. اول ما هيظهر المفتاح هتلاقي الباب ما بقاش يفتح، والغسالة تبتدي تسحب مية، وهتبتدي ان هي هتشتغل عادي بقى البرنامج بتاعها. ثواني بس ادوس تشغيل، هتلاقي المفتاح ظهر، تمام. ثواني اهي، خلاص كده كده البرنامج بدأ. في ناس بقى معتقدة ان خلاص ما دام البرنامج بدأ يبقى استحالة ان انت توقفي الغسالة ولا تفتحي الباب طول ما البرنامج شغال. غلط خالص على فكرة. تقدري ان انت تفتحي الباب في اي وقت، خلاص، بس افتحيه في وقت ما يكونش فيه مية. لو انت مثلا نسيتي تحطي حاجة تتغسل مع الهدوم، او ان حطيتي حاجة غلط في وسط الهدوم، فانت تقدري ان انت تعملي ايقاف. هتضغطي تاني على زر الايقاف، هيبتدي المفتاح يعني يطفي كده وينور. وطول ما المفتاح موجود شايفين الباب استحالة ان هو يفتح معايا، مش هيفتح خالص، لان العلامة موجودة. اول ما العلامة دي تختفي بعد الايقاف المؤقت هتلاقي الباب فتح معاكي عادي جدا. اول بقى ما علامة المفتاح تختفي كده تقدري ان انتي تفتحي باب الغسالة عادي جدا. بصوا هيتفتح معاه حتى لو فيها مية، بس لو فتحتيها بقى وهي فيها مية هتلاقي المية غرقت الدنيا، فانتي تفتحيها قبل ما تسحب او بعد ما تنزل المية. تمام كده. عرفتوا ازاي نفتح باب الغسالة وهي شغالة، ونعمل لها ايقاف مؤقت للناس اللي كانت بتقول لا ما ينفعش. انا جربت معاكم عملي. تعالوا بقى نشوف الفكرة اللي بعد. فردة شبشب ازاي تحل لنا مشكلة كبيرة في الغسالة. اكتر مشكلة بتواجهنا في الغسالة وهي اهتزاز الغسالة، لما تيجي تحصر بيبقى صوتها عالي جدا، وفي غسالات بتتحرك من مكانها. فالحل في فردة الشبشب. والله بجد فعلا فردة الشبشب دي اي فردة قديمة عندك شيليها كده على جنب، ممكن تستغليها في كذا حاجة. اول حاجة ان انتي هناخد كده قطعة صغيرة من فردة الشبشب، والغسالة ساعات كتير قوي بتتهز مننا في العصرة علشان نتيجة ان هي متبقاش محطوطة كويس. ففردة الشبشب البلاستيك دي هتحطيها كده في الطرف اليمين من الغسالة، سواء كانت محطوطة على الارض او محطوطة على قاعدة زي كده. وابتدي ان انت تحطي الجزء ده تحت الغسالة، هيثبت لك الغسالة جدا، ومش هيخلي لك ليها اي صوت خالص. وكمان في العصر بدل ما تتهز وتتحرك من مكانها كده، لا، هتلاقي الغسالة ثبتت وبقت كويسة في حتة كده صغيرة من فردة الشبشب. انا قصيتها وحطيت حتة كده صغيرة، انا لقيت الحجم كبير بصراحة فقصيت حتة صغيرة خالص، ورفعت الغسالة ودخلتها كده تحتيها بالشكل ده. تمام. تعالوا بقى نشوف اخر فكرة مع بعض في الفيديو للغسالة، وهي الفلتر. لازم تنضفي الفلتر كل شهر، او يعني هو كل شهر، لان هو بجد ممكن يعمل لك ريحه وحشه قوي قوي في الغساله. مهما تحطي مساحيق ومهما تحطي انواع اريال برضو الريحه موجوده بسبب الفلتر. مش عارفه تفكيه، خلي جوزك يفكهولك، وخلي بالك ان هو هينزل ميه، فتعملي حسابك انت تبقي حاطه فوطه، وكمان تبقي جايبه طبق علشان الميه اللي هتنزل دي. الميه اللي نازله النازله اللي انتوا شايفينها السودة دي هي السبب ان تخلي الغساله ريحتها وحشه جدا مهما محطيتي انواع غاليه، لان بتبقى ريحتها بصراحه ميه مخزنه فبتعمل لك ريحه وبتعمل لك سواد. استخدمي بقى فرشه الاسنان في التنظيف. الفلتر الحاجات السودة دي هتطلع معايا دلوقتي في فرشه الاسنان. انا عاملاها والله من غير اي، يعني ما حطيتش اريال ولا حطيت اي حاجه، هي فرشه اسنان وهي فيها ميه، وبدات ان انا ادعك فيها كده هتلاقيها طلعت معايا ونضفت. وطبعا لازم تجففيها كويس جدا من الميه القديمه اللي كانت متخزنه جواها بالشكل ده. وهتغسلي الفلتر على الحنفيه وتبتدي ان انت تركبيه كويس وتربطيه كويس جدا علشان الميه ما تن... بعد كده هتعملي لها دورة التنظيف. هتعملي كوب من الخل تحطيه في الدرج بتاع الغسالة، طبعا هتكون من غير هدوم خالص. ولو عندك مية سخنة طبعا تظبطي على درجة حرارة خفيفة، ما تعمليش عصر، اعملي لف بس. وكده هتنضفي الغسالة بتاعتك. ويا رب يكون عجبكم الفيديو النهاردة.